هذا العيد للتكبير الله الله، وشكر العلي القدير. الله الله، هذا العيد للأرحام، للأخوال وللأعمام. هذا العيد للأمة بيوحد فيها الكلمة، واللي انقبل الطاعات ورح يجني من بركاته. يا بابا أنا ما نسيت دعوي للمجاهدين، وعيديتي هيني خبيت لأوديها لفلسطين. وهمي عندن أحلى عيد بكنف الأقصى صامدين، وأنا عندي هالنشيد راجعين يا فلسطين. وأنا عندي هالنشيد عيد الجاي بفلسطين، راجعين يا فلسطين، عيد الجاي